Derbigum. Des solutions innovantes pour le bâtiment. Sqanes Meubles, l'artisan de vos rêves. Electro MBH. اهلا وسهلا. Ça va، لاباس عليك؟ الحمد لله، اشرحوا لك. باهي، الحمد لله، ça va، يعيشك. Donc كلموك فريق الاعداد، قالوا لك اللي احنا باش نكونوا حاضرين بحذاكم هنايا، احساسك وصدقتهم ولا لا؟ قل لي. اول حاجة مرحبا بك في بنزرت. يعيشك. اما oui، كانت معناتها surprise باهيه برشا، مش لي انا برك، déjà صغار ملي سمعوا بالاخبار هذايا كانوا فرحانين برشا. كل واحد شد ورقة وقاعد يصور معناتها في بيته كيفاش باش تولي. والله merci merci énormément، خاطر الحكاية جات في وقتها. Bon، vu les circonstances personnelles قاعد تعدى بيهم، معناتها حاجة نشوفها انا positive على الاخر، فيعطيك الصحة وكثر خير. يعيشك، ميرسي محرز. Donc احنا جينا انا و l'équipe معايا ومازال باش نشوف برشا جوج جدد هنايا. Donc جينا باش نشوفوا l'état نتاع الدار. قل لي قبل ما نعملوا دوره في الدار، قل لي شنو هي المشاكل اللي عندكم في الدار؟ والله bon ما المشاكل، اكبر مشاكل، معناها الحاجات اللي بالحق المشاكل اللي في المدن الساحلية الكل هما الندوه، معناتها l'étanchéité. D'accord. Donc عندك زوج صغار، بنيه وليد، donc مع بعضهم في نفس chambre. تويك باش نعملوا بيت للطفله وبيت للطفل ان شاء الله. باهي، ايش قولك نعملوا دوره في الدار؟ Oui، مرحبا. يلا. Merci.